اليوم عيد البربارة، وانتم بتعرفوا قصة قديسة بربارة لما لبست قناع تهرب من الاضطهاد الروماني. ونحن كل سنة بذكرى عيدها نلبس أقنعة، منزور الأهل والأصحاب، ناكل معكرون وزلابية، ومنزرع قمح. من وين جاي هالتقليد؟ هالتقليد قديم لدرجة إنه مذكور بالغنية، منقول بالسية بربارة والقمح بالكوارة. بس أول مرة انذكر هيك تقليد حكى عنه هيرودوتوس عن الجزر اليونانية اللي كانت تحتفل بطقوس أدونيس، كانوا يزرعوا القمح بصحون ويحطوها على سطوح. زراعة كاسة القمح تقليد قديم كانوا يمارسوه اليونان بجزر رودوس ولسبوس يلي كانوا يتاجروا مع الفينيقيين. كانوا يزرعوا القمح يخلوه يكبر شوي ويموت تيتذكروا حياته موت أدونيس. عكس ما الكل بيفكر، أدونيس منه إله فينيقي، إنما الاسم تحويل لصفة كانوا يعطوها الفينيقية للإله بعل، فكانوا يسموه أدوني بعل، أي سيدي بعل. هلأ قصة أدونيس كلكم تعرفوها، انغرمت فيه أفروديت إلهة الحب، وبهونيك نهار بيجي إله الموت متنكر بخنزير بري، بيتقاتل مع أدونيس وبيقتله، وهدر دمه لأدونيس بالنهر، ودمه صار يفرخ زهر الشقاق. وبالتجارة الناس مش بس بيتبادلوا الأغراض، بيتبادلوا قصصهم وقصص آلهتهم. وقصة أدونيس بتشبه كتير قصة الإله الفينيقي بعل حداد يلي مذكورة بكتابات أوغاريت. ومثل أدونيس، بعل حداد إله الشتاء والخصب كان عنده أخته أنات إلهة الحرب، وكانت أنات تحبه كتير. بتخبر الأسطورة إنه موت كان يغار من بعل، وبيجي نهار وبيخطفه. أنات بتعرف وما بتسكت له لموت، بتلحقه، بتهجم عليه، بتحاربه وبتقتله، ومن كتر غضبها بتشقفه شقف، بتخلي شقفه موزعين بكل الأرض تيخصبوا التراب وينبت قمح بمحلهم. كل المؤرخين بيعتقدوا إنه بعل حداد وأدونيس هن فرد شخص أو فرد إله. طيب شو جاب الأقنعة على القصة وعلى التقليد؟ مش من زمان اكتشفنا معبد لأنات وبعل حداد بتل برنا بفلسطين، واحذروا شو اكتشفوا هونيك فيه، أقنعة. لنرجع لبربارة. القصة بتخبر إنه بربارة لبست قناع لتهرب من الحرس الروماني، بس إذا كانت لحالها لابسة قناع كل العالم رح تعرفها. هيدا الشي بيعني إنه ما كانت لحالها لابسة قناع، يعني بربارة هربت بنهار كان في احتفال لبعل حداد ببعلبك، وبهالنهار الناس بيلبسوا أقنعة وبيزرعوا قمح بالكوارة. وهيك صار في عنا القصة كلها، أقنعة، قمح، غنية، وكل عيد وانتم بخير.